بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمر عباده بأكل الطيبات وعقبه ذكر الصالحات. يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وأفضل التحيات الذي حرم بأمر ربه جميع الخمور والمسكرات، وعلى أصحابه الذين كسروا الدنان بأمر نبيهم وأحرقوا الخمر في الطرقات. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.